السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام من كامل الولايات، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى ألف خير. نخلوكم نطلعوا شوية خاوتي كالعادة ونديروا لكم جديد تاع اليوم. اليوم خاوتي جبنا لكم ensemble، يعني tapis salon مع tapis hall مع tapis rond مع tapis couloir، كامل motif واحد خاوتي، كامل motif واحد. وجبنا لكم خمسة les motifs، ما جبنا لكمش motif واحد خاطر جبنا لكم خمسة les motifs. دعمونا غير بال partage خاوتي وطلعوا معنا ونديروا لكم جديد تاع اليوم. يلا خاوتي بارطاجوا لنا الفيديو هذا ال maximum ال max ال max ال maximum باش يلحق الفيديو لكامل les clients تاعنا، اصحاب اليوتيوب والانستغرام. ما تنساوش خوتي abonnez وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل يوم جديد هكا، وصحاب الفيسبوك ثاني كاين خوتي abonnez. قدام نشوف في اليوتيوب. شوف خوتي جبنا لكم tapis couloir هذا. مساء الخير خويا، السلام خويا اسماعيل الله يحفظك. كاين tapis couloir فيه 3 متر، 4 متر، 5 متر، وجبنا لكم ال rond خوتي كيما هكا، وجبنا لكم ال tapis هذه فيها ال A 62 30 وفيها 3 sur 2. ولي شوف ابراهيم parce que ال connexion هنا تروح في الجزائر. فيها تاع chambre تاع بوجي تروح ال connexion. كاين بها ب les 102. voilà، وكاين بها ب les 102 خوتي ensemble، بها ب les 102 كاينه، وجدها بنوروها لهم. كاين خوتي نديرهم في السومه. يلا خوتي دعمونا غير بال partage. كاين 3 متر 100 ملم، يعني كاين 3 متر 300، 3 متر يطيح 300، 4 متر يطيح لكم 400، و5 متر يطيح لكم 500، 500000. 3 متر 300000، 4 متر 400000، 5 متر 500000. موسى ورينا نشوف ال rond صغيرة. وكاين ال rond هذه، كاين ال rond هذه، ال rond دارت 350، 350000. موسى نحيا نحيا مش ال connexion تروح لهيه، ما نقدرش نقدم هي. شد علي شد علي ايوب، زيد شوف هذيك الصغيرة موسى. وكاينه هذه خاوتي، يعني تباع ensemble خاوتي، تديها كامل للصالون تاعك خوتي، تديها لداركم كامل. كاين هذه فيها 2 متر 30، 1 متر 60، 32 260، دارت 450 الف، 450 mille. شد علي شد علي منا موسى، شد علي ايوب منا، عطي موسى. وكاين 3 sur 2 خاوتي، كاين 3 sur 2. هاي 3 sur 2. زين هذه 650 الف، 3 sur 2 650 الف. 3000. زين 650. وكاين خوتي ال motif هذا 3 ال deuxième. دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو فقط. est-ce que كدي باش تبان بيه. كاين هذا ال motif ال deuxième خوتي، كاين قلت لكم tapis couloir 3 متر 300 mille، 4 متر 400 mille، و 5 متر 500 mille. وكاينه خوتي ال rond تاعها 350 mille، 350 الف. الصغيرة 2 متر 30، 1 متر 60، 450، والكبيرة 3 sur 2 650. زيد شوية عليه مثلا نحي شوف. زيد هذه صغيرة تاع هذه صغيرة 2 متر 30، 1 متر 60، هذه 450 خاوتي، 450 الف. trois خوتي، la qualité شابه، la finition خوتي، la finition. الله يحفظك الله يحفظك. دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو. شابين خويا بزاف الله يحفظك، بارك الله فيك خويا الله يحفظك اسماعيل. زين نحيت نحيت في هذا. وكاين هذا motif troisième خوتي، كاين هذا motif troisième، هذا ال motif troisième خوتي. خوتي الله يستركم، تحبوا تدوا مع بعض، تحبوا تدوا كل حاجة وحدها، دعمونا غير بال partage خوتي ومرحبا بكم خوتي. هذا ال motif troisième، قلت لكم tapis couloir 3 متر 300 mille، 4 متر 400، والستة متر 500، 100 متر، 100 متر. وال rond تاعها 350 الف، الصغيرة تاعها 2 متر 30، 1 متر 60، 450، و 3 sur 2 650، وبها ب les cent deux 550. اختي رزان اختي عندنا بزاف les messages اختي، عندنا message في الفايبر، في الواتساب، في la page فيسبوك، في الانستغرام، في اليوتيوب. عيطنا في التليفون، عيطنا في التليفون اختي répondre لك، ماشي خليك فيه اختي، الله غالب اختي. لا كاين ربع انواع ما عيطي فيهم. زيد نحكي شوية على قولوا la page ندير فيه وحدها فهمها. لا في الفايبر تحكي، الفايبر اختي بزاف les messages. عباك كون نفتح لك الفايبر اختي دوكا اقسم بالله غير فايت 400 messages اليوم. الله غالب اختي الله غالب. زيد ورانا في ال magasin اختي مع les clients، اليوم مع les clients ما نقدرش نريبوندو كاع عليهم. الله يبارك ويخليكم ديما في الرياض الله يحفظك اختي. هذا تاع صالون كبير، هذا كبير تاع صالون 3 sur 2. les clients من هنا ولا مع les clients تاع الفيسبوك؟ محل افراح خاصة ابراهيم الله يحفظك خويا بارك الله فيك اختي ام محمد. وكاين خاوتي ال motif هذا quatrième، هذا ال motif ال quatrième. دعمونا غير partage خوتي. محلات خير الدين ولاية عين دفله، محلات خير الدين ولاية عين دفله. زيد. les motifs جبناهم اللي خيرهم. من فضلكم ال tapis كبير مع les cendriers تاع 500,000 اذا ما متوفرين، علاش ما لقاش message تاعي؟ واختي واش موديل؟ كاين بزاف اختي les modèles تاع 500,000، والله ما على بالي وين هو. ابعثي في la page نقول اختي رجع لك. tapis couloir العرض تاعو 4 اختي. زيد راني قريب نجي ساعة بصح مساعدة شوية، ماشي مشكل خويا اسماعيل، مرحبا بك خويا، الله يحفظك، تحياتي ليك. زيد. شو qualité؟ qualité شابه خوتي، شو 3 motif هذا؟ sur mètre 2 mètres exact. exact 3 sur 2، voilà. دعمونا غير partage خوتي. نورت هب، الله يبارك، الله يحفظك، نورت هب. وكاين هذا خوتي motif cinquième، موسى وجد cinquième غادي كنا voilà très bien. هذا ال motif خوتي ال cinquième، يعني كاين جوناكم خمسة les motifs، خمسة les motifs. يلا زيد. اللي قالنا عليه. وريتو موسى tapis chef. ايوب صالو juste خويا، وجدي صالو، وجدي فرشوا دوكا تجيبوا لنا هنايا صالو خوتي. خصنا نخلي. السلام عليكم. tapis chef خوتي، هذا tapis chef cuisine 3D 80,000 فقط خوتي، 80,000، 80,000 راه دخل 80,000. هاو جاي رمضان خوتي، ان شاء الله يلحق علينا بالصحة والهنا. هذا 80,000، 80,000، 80,000. زين وليش كبير تاعو؟ كبير تاعو هذا tapis chef اختي. راني نقول السومه اختي، ما كاينش حاجة اخويا حمزه، ما كاينش حاجة نقول السومه تاعها، راني نهضر ونقول السومه اخويا، اي حاجة نقول السومه تاعها. الكبير تاعها 160,000 خويا. ولا ما سمعتش السومه اخويا، نخلي لك ال live ومن بعد ان شاء الله عاود تفرجوا خويا تشوف السومه. ها OK 160,000 كبير، صغير؟ صغير 8، كبير 160. voilà، الله يبارك فيك. توصيل المديه كاين اختي، توصيل المديه السمانه الجاية ان شاء الله. les cendriers اتفاقاتهم. c'est bon، c'est bon، نحي موسى، نحي ليه. كاين كمية ومرحبا بكم خوتي، كاين الكميه. دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو فقط. les cendriers تاع راكم قليل خوتي معنا اليوم، راكم فايت 400، وين راكم؟ زين. تبيغ les cendriers مورا. زين دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو، مازال كاين جديد. صالو كاين les cendriers خوتي trois pièces، موسى وجد لهم. هادو les cendriers trois pièces 160,000. Les motifs كاين les motifs داهم خوتي، mais راهم كاينين 160,000، 160,000. les motifs كاين. الله اكبر الحق. زين trois pièces ب 160,000. فهمناهم فشوم سورجين اللي مازال ما هذا bien fini. سورجين. la finition، la qualité، trois pièces ب 160,000 3D. زيد. تاع ال léopard، هبلونا عليه تاع ال léopard. دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو. ايوب وجدي صالو ايوب. عم تاع ال léopard، شو la finition كوم ها. شو دايما اكيد la finition نجوم سورجين هذا كنترو. موسى ورينا مليح، خلينا نشوفوا. هاي وري موسى، راني نحوس كل شيء، ماشي مشكل خويا، مرحبا بك. زين ايوا وجدي صالو، وجدي صالو، وجدي صالو. الله يبارك سلعة classe. ديروا توصيل، نديروا توصيل اختي، ماشي كاين مشكل. motif خاص غدوه تسيبهم في الحاجه. هادو les motifs يعني اللي يبقاو، parce que كاين بزاف اللي clients داوهم منهم اليوم، mais غدوه ان شاء الله تلقاوهم. من مديا نحييكم، ما شاء الله، ربي يبارك في رزقكم، الله يحفظك اختي. تحياتنا وتحية ناس مدية 26، بارك الله فيك اختي. مازال كاين. زين شدي شدي صالو شدي. كاين غدوه صلايه تريد وتخص بزاف. حطوا موسى، حطوا غادي، كاين صالو، حطوا غادي كيما دايرين، حطوا موسى. لا لا باه مخيطه، حطوا هكا خوتي. الصالو هذا اللي هبلونا عليه راه دخل غير اليوم، راه دخل غير اليوم. روح شو من روح، راني جيت، مرحبا بك. ليش الصالو دخل؟ زين. صالو خوتي دخل هذا تاع 380,000. إيه. هذا 380 mille راه دخل بال rideau تاعو، ال rideau تاعو deux panneaux 220 mille، وهذا 380 mille. اي وريني les couleurs تاعو خويا، خلينا نكوبلهم والله. وريلو les couleurs. دعمونا غير partage خوتي، هذا هبلتونا عليه راه دخل خوتي صالون، دخل بزاف شباب. شوف شوف قماش قدم، شوف اليوتيوب. شوف هذا. شوف. شوف قماش تاع جديد هذا. هذا شباب بزاف، déjà دوكا داوني منه ال client قبل ما نحطوه، داوني منه ال client. لا داو. عاود الاخت سي عاود تسنى فيه، ان شاء الله تسمح لنا. تاع شرف هذيك. تاع شرف فيه. اين ولاية؟ محلات خيردي ولاية عين دفله اختي، محلات خيردي ولاية عين دفله، محلات خيردي ولاية عين دفله. واو هايلين، خاصني وحده. مرحبا بك اختي. شوف هذا الروس تاعو. 380 معرب. تحية كبيرة من قلب لقلب، الله يحفظك. هذه خوتي هذا صالو معمر complet، اللي خلاص راه عاود دخل. 380. 380. شكرا تاع شباب، الله يبارك. راه كاين خوتي، مرحبا بكم غدوه ان شاء الله. ال rideau تاعو ثاني deux panneaux دخل 220 mille. هاني بارطاجيت، الله يحفظك اختي فاطمه، بارك الله فيك اختي عزيزه. اللي بارطاجوا خوتي يخرجوا لينا. والما يخلص ماشي بعد يقولوا. المهم خوتي هذا غدوه ان شاء الله يشد لنا كمية، يشد لنا غدوه ان شاء الله، بالك السبت ان شاء الله زيد تدخل ان شاء الله. في هذا من تحت. voilà c'est bon. المهم خوتي يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم خوتي، ابقوا تبعوا فينا، مازال كاين بزاف بزاف جديد. غدوه ولا بعد غدوه نزيدكم live واحد اخر. تحياتي لكم خوتي كامل، الله يستركم، دعونا غير partage. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.